امم ده ايه ده؟ بص بقى ايه، الله على الجمال. هو ده الطريقة ديت بقى مش عايزه افتكاسات كتير، هي كده حلاوتها وطعامتها البساطه بتاعتها. دي بقى افضل طريقة لعمايل اللحمة الضاني. والطعم ايه حكاية، وتعالوا نجيب الموضوع من البداية. هنجهز اول حاجة التتبيلة بتاعتنا. هنجيب شوية زبدة ونسيحهم سنة صغيرة، ننزل عليهم شوية ملح، فلفل اسود، شوية بهارات مش كتير، شوية بابريكا علشان اللون، وبس كده. هنقلب كله مع بعضه لحد ما الزبدة تسيح خالص والبهارات كلها تدوب في الزبدة. بعد كده هنبدأ نجيب البرام، هنزل بالبصل وهنزل بنص التتبيلة على البصل. نقلب تقليبة سريعة بس كده. ننزل شوية طماطم، يعني تقريبا طماطمتين هنقطعهم. نقلب بقى كله مع بعضه، وبعدين هننزل باللحمة. اللحمة اللي انا استخدمتها هي لحمة ضاني، بس طبعا في ناس مش بتحبها، فممكن نستخدم اي نوع لحمة تكون شمبري، بس يفضل تكون بالعظم، هيكون طعمها احلى بكتير. بعدين هننزل بباقي التتبيلة. حاول ان احنا برضو تتبيلة برضو على البصل كله يتوه مع بعضه بقى. هحاول اغطي اللحمة بالبصل من فوق ومن تحت، وممكن نحط فلفل اخضر متقطع او فلفل صحيح. هنزل بشوية مية صغيرين خالص، ما يكملوش تقريبا نص كوباية، يعني يمكن اقل من نص كوباية. بعد كده هجيب ورق الزبدة، وبعدين ورق الفويل. اهم حاجة ان احنا نقفلها كويس جدا، وبعدين هننزل بالغطا. هندخلها الفرن لمدة ساعتين على حرارة 170 او 180. وده كان وقت تخفيف الأحمال. شلت ورقة الزبدة والفويل كان بعد ساعة ونص بالظبط، ودخلتها الفرن تاني علشان الوش يتحمر شوية لمدة نص ساعة. وده شكلها بعد ما خرجت. اللحمة دايبة بمعنى الكلمة. نبص بقى ايه، الله على الجمال. هو ده ايه ده بس اللحمة دايبة دايبة يا جماعة. هو في كده؟ بصوا اللحمة ايه ده، ايه اللي بينزل منها ده؟ الله. الطريقة ديت بقى مش عايزه افتكاسات كتير، هي كده حلاوتها وطعامتها البساطه بتاعتها. بجد بجد طعمها جنان. عايزك بقى تركز في التفاصيل معايا، اهم حاجة التفاصيل. يعني نبص كده، بص العظمة خلاص ما بقاش فيه اي علاقة ما بين اللحم وما بين العظم. طبعا يعني هقول ايه واعيد ايه، البصل بقى كله بقى بهاريز تحت، الكلام كده كتير. بص بقى الحتة دي ملغمة. امم ده ايه ده؟ ولا بقى البصل بقى اللي مليان بقى الدهون والسمنة بتاعت اللحمة مع الزبدة. ياه ياه، ايه ده؟ شيء رائع. طب سؤال بقى، يعني الأكلة دي تتاكل بإيه؟ يعني ممكن ناكلها مع رز ولا مع عيش مم. ولا كده حاف؟ لا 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 لا، أنا مش قادر، أنا لازم أغوص في الطاجن ده. ميزة الطاجن ده بقى في البساطة بتاعته، حاجة كده مفيهاش لعب كتير، يعني كأننا بنعمل حاجة طبيعية. دهون اللحمة نزلت، يعني استوت اللحمة مع الدهون بتاعتها مع المية بتاعت البصل مع الطماطم، ميكس كده، حاجة كده دلع. الأكلة دي تتاكل مع ايه؟ ناكلها مع رز ولا ناكلها مع عيش؟ ما تنسوش تكتبوا لنا في التعليقات انتوا أكلة زي دي تاكلوها بالعيش ولا تاكلوها بالرز. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتمنشنوا لحبايبكم اللي هتأكلوهم اللحمة الضاني دي. أشوفكم في فيديو جديد.